عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في حصه جديده من الموديول تاع البيولوجي سيلولير بارتي 2 اللي صراحه نورمالمون خصها تكون هي البارتي 1، حيت واخا هضرت على لا سيلول ما هضرتش على اي حاجه كتخص لا سيلول. اي حاجه كتخص لا سيلول مشيت نيشان ديريكتومون لي كونستيتيون دو لا سيلول. دونك خصني نهضر على داكشي اللي ما هضرتش عليه، اللي عندنا الديفينيسيون د لا سيلول ديجا هضرت عليها، واللي بغى يشوف الفيديو انا غادي نحطو في صندوق الوصف ورجع لديك الفيديو، راه مهم باش تقدر تكمل معنا. بون غادي نشرح لا تاي دي سيلول، فورم دي سيلول او ريتم دو رونوفلمون، وعندنا نوتريسيون سيلولير، وكذلك عندنا ديك لي تيب دو سيلول selon la forme d'énergie. تما غادي نهضروا عليهم. المهم انا اختاريت نكتب مسبقا قبل ما نسجل الفيديو، حيت صراحه كنلقى مشكل كنكتب اون باراليل كنهضر شويه صعيبه، دونك اختاريت نكتب. المهم لا سيلول ديجا هضرنا عليها. اهم حاجه كتهمنا هي que la cellule contient le matériel génétique، ودي راه حاجه باينه. المهم هادشي اللي خصنا نعرفو ولا عليك نقدر نعاودها. المهم la cellule est la plus petite unité autonome de la matière vivante. Elle contient le matériel génétique et l'organisation biochimique permettant la vie. المهم هاد لا ديفينيسيون واضحه. عندنا لا تاي دي سيلول، خصنا نعرفو بلي لا تاي ديال لا سيلول راه اي فاريابل سيتادير متغيره، راه كتغيرنا من سيلول اخرى. Bon, عندنا des cellules اللي ما نقدروش des cellules ne peut être étudiées par l'œil nu، ما نقدروش نشوفوها بالعين المجرده، دونك غادي نلجؤوا لواحد الوسيله اللي هي الميكروسكوب. وعندنا des cellules possible تشوفوها بالعين nu، exemple les cellules géantes. les cellules géantes هي الخلايا العملاقه، دونك هذيك الساعه ما كنحتاجوش الميكروسكوب. عندنا la forme des cellules c'est aussi variable على حسب كل سيلول، وهادشي اللي غادي نعطينا راه غير دي زيكزامبل، حيت ما نقدرش اي سيلول نعطيكم لا فورم ديالها. دونك هادو غير دي زيكزامبل على دي سيلول. لي فورم ديال دي سيلول عندنا les cellules isolées dont sont généralement globulaires c'est-à-dire كرويه. وعندنا les hématiers ont une forme lenticulaire. les hématiers راه ديجا شرحتهم في الفيديو اللي فات، الا بغيتو تفهموا خصكم ترجعوا الفيديو اللي فات باش تفهموا شنو كنقول وشنو غادي نقول. ont une forme lenticulaire هي بحال العدسه لي لونتي. عندنا les spermatozoïdes sont des cellules flagellées allongées. لي سبرماتوزويد راهم باينين شنو هما. لي سبرماتوزويد هما الحيوانات المنويه، لي سبرما. دي سيلول فلاجولي الونجي. هاد فلاجولي الونجي صراحه ما تحتاجوش دابا تفهموها مزيان، حيت ان شاء الله في الاس 2 غادي نقراو البيولوجي انيمال، وهاد فلاجولي راه غادي تعرفوها ديتاي، ولكن نقولها لكم بالعربيه. فلاجولي هي فلاجولي الونجي هي ملي كيكون عندنا واحد سبرماتوزويد عنده صوت، كيكون هكا كيجينا واحد الشكل، كيكون عندنا طويل وكيكون عنده واحد الصوت خارج هكا، وهذا الصوت هو اللي كيسمح لنا لو موفمون تاع ديك لا سيلول. ديك صوت الونجي خلاص هي طويله كتكون ممتده ممتده. وعندنا les cellules hautement spécialisées ont une forme adaptée à leur fonction. كل cellule على حسب الفونكسيون ديالها كتكون لا فورم. exemple عطيتهما les cellules nerveuses. puis on va voir le rythme انا عندي واحد الاش زايده. le rythme de renouvellement. c'est-à-dire quoi renouvellement؟ هو تجدد وي. بحال شي الخلايا عندنا راهم كيتجدوا. مثلا ملي كنتجرحوا ولا كيتجرد لك شي الجلد، شي حاجه كتجرد لك مثلا صبعك ولا يديك ولا شي حاجه، موراها مده قليله
كتلقى الجلدة عاوتاني طلعت وهذيك الساعة راه تجددات. بون عندنا غادي نميزو ثلاثة الانواع، اعتبروها انواع. مهم عندنا غابيد وعندنا لون وعندنا دي سيلول بيرين. غابيد بحال اللي قلت لكم على الجلد دغيا كيتجدد. دي زيكزامبل لي سيلول ابيديرميك وعندنا لي سيلول سونغان. بالنسبه لون هي اللي كتكون كتستغرق لنا وقت طويل، اللي هي لي سيلول هيباتيك، اللي هي هيباتيك سيتادير هي خلايا الكبد. وعندنا دي سيلول بانكرياتيك. وبالنسبه لي سيلول بيرين هي اللي الخليه كتفقد القدره ديالها على التجدد، ما كتجددناش نهائيا. دي زيكزامبل عندنا سيلول نيرفوز ولا سيلول ميسكولير. مثلا ملي كيوقع لك شي حاجه في شي سيلول نيرفوز راه ما غاديش تعوض، راه الله يسر كتادي بالوفاه. بحال ديك الورم، الله يبعدو علينا والله يشافي الجميع. الله يسر ملي كيوقع فيه شي عطب راه داكشي هو اللي كيؤدي للموت. Ou ce qui concerne la nutrition cellulaire, on a des cellules qui sont autotrophes ou des cellules hétérotrophes. Des cellules autotrophes, il y a une cellule capable de fabriquer les molécules organiques à partir du CO2. بكل بساطة autotrophe راه من هاد اوتو غادي نفهموها. اوتو شي حاجة كتعتمد على راسك انت كديرها. hétérotrophe ما كتعتمدش على راسها، incapable de réaliser la photosynthèse et ont besoin de la molécule organique pour leur croissance. هادي قادره باش تفابريكي لنا هاد الموليكول اورغانيك باش تدخلنا الفوتوسينثيز. باغ كونطخ هادي ما قاداش، دونك خص شي حد ديجا يوجد لها ديك الموليكول باش تقدر تدخلنا الفوتوسينثيز. ولا ما لقاتش اذا ما يمكنش. هنا عندنا اوتوتروف سيتادير سيلول فوتوسينثيتيك، هي اللي هضرنا عليها، هي اللي كتقدر على الفوتوسينثيز. عندنا دي زيكزامبل، عندنا لي فيجيتو وعندنا سيغتان باكتيري. En même temps, on a les hétérotrophes, les qu'on a incapables de réaliser la photosynthèse, etc. Ou les huma les cellules non photosynthétiques, mais qui peuvent faire la photosynthèse. Des exemples, on a cellules animales, des champignons ou certaines bactéries. Ou on a, selon la forme d'énergie utilisable, on distingue des cellules phototrophes et des cellules chimiotrophes. Des cellules phototrophes هي اللي كتعتمد على او كتستهلك لنا الانرجي، كتعتمد على l'énergie lumineuse. Par contre chimiotrophe عندها l'énergie chimique.